مرحبا، اليوم حنسافر للسعودية، تعالوا معنا. إيمان أسبوع كامل ما حتشوفي إخوانك، حتشتاقي لجد؟ أيوة مرة. Jad, you gonna miss me when I go to Saudi? Yeah. Oh. Jad, you gonna go on the airplane? أنت طالع طيارة؟ No. هشتاق لكم. Daddy Waddy, I'm gonna go on the airplane. حتشتاقي أخوك كبير أنس؟ طبعا. أكيد. ويوسف؟ أيوة. إيمان تبي ميسي؟ Dad. باي. باي. وصلنا المطار. شوف هذا مع الحيوانات. بابا بيشيل كل الشنط. إيش معنى أنا بجر شنطتي؟ كثير خلاص أنت جريه. نو. مرة زحمة. باي باي. افتح يا سمسم. ناكل سوشي. أكل جام. أحد يروح محل سوشي يطلب بطاطس، هذه فكرة إيمان. ايوه. حسيت الاونلاين في المطعم. أعتقد هذا أطول درجة متحرك قد وقفنا فوق بحياتنا. اوه ماي جاد، انا مرة خايفة. شوف كيف بابي يمشي. ركبت طيارة. انا مرة متحمسة. إيمان ترى هذا مو كرسيك، مقلب، كرسيك ورا. كرسيك ورا رجعي. قومي قومي. قومي. قومي بسرعة. ايش؟ بسرعة. انت ورا. انا جالس هنا. يوم الأكل جاء. لا. هاي لا. يوم نشوف الحلا. بس في ساعة وبعدين حنكون في جدة. أخيرا وصلنا. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. هذا أكبر خوف سبب داخل المطار في العالم. أيوة. واو. أخيرا وصلنا، مرة تعبانة، الساعة 2 في الصبح. روحي نام دحين. ايوه حنام دحين، مع السلامة، اشوفكم بكرة. يوم جديد وحياة جديدة وسعيدة. أنا في المول مع جدتي. بنجيب آيس كريم. يامي. كنا في ريتسي مول، بس بابا هو كان يبغى يروح إلى تشيليز. يم. طلبت بيتزا. بابا لا تاكله كله. جينا بيتنا القديم في السعودية. أنا مرة متحمسة أشوف أشيائي. تعالوا. من زمان على هذا السيارة. هذه لعبة جاد. ما فين حطيت الشاحن؟ أنا اشتريت هذا لأنهم كانوا دائما يطلبوا المطر في جدة، فبس كذا سكت وخوفهم من الرعد والبرق. شوف الدروع اللي جاي معها بابا. عندي الدرع للماسي، أنت متى حتجيبي الدرع للماسي؟ حتجيبيه ولا لا؟ ايه هنجيبه. بتوفيق مين؟ توفيق. لا توفيق الله. بعدين مين توفيق مين؟ مين؟ أنت. أيوة أنت لازم تشتغلي تجتهدي. ها؟ ايش هذه الاشياء؟ مرة يضحك. اوه ايش هذا؟ اوه ايش جوا؟ ايش؟ تتخيلوا نعطي هذا لأحد ويفتحوه وفي كاكا. لسه. ايش هذا الصوت؟ اختار ورقة. نشوف ايش بابا بيسوي بالسر. ايش كان بيسوي؟ بابا خذ شيبس ماكدونالدز. شكرا. غني له أغنية. اوكي. بابا انت تحب تصورني زي كذا وانا بغني والعب الجيتار. أنت تسمي هذه أغنية؟ اذا جاء الروبلوكس ولا الشوكولات لازم تعطيني هي بابا. يلا. انا ابغى روبلوكس وشوكولاته. تخيلوا. جغرافيا أفضل مادة عندك. لا. تكره جغرافيا. عاصمة السعودية. الرياض. شاطرة. هذا حلو، ابغى اخذه معايا بريطانيا. لتو دخلت غرفتي واتذكر وحشني الغرفة. عندي ذكريات حلوة جوا هنا. ايش جوا هذا الصندوق هنا؟
اوه شوبكنز والبوز. ولما كنت صغيرة كنت مرة أحب البوز. ماما اشترت هذا لما جبت 100 سبسكرايبرز. جربت أعمل ليجو الشنطة. شكله مرة غريب. لقيت هذا الراديو صندوق وشوف ايش فيه. اوه أمي هي عملت هذا عشان الدولز الباربيز حقي. مرة كيوت. شوفوا هذا مرة كيوت. شوفوا ايش لقيت. حوريكم ايش لونت. هذا بسة. لول ايش هذا. اوه وهذا الايموجي المفضل. اوه ديزاين كول. رسمت دونات. هنا رسمت كواكب اوه هذا الجاد. اوه شكله مرة مخيف. ايش هذا. رسمت كل الاشياء اللي احبه. تيك توك وروبلوكس بيتزا. وهذا مرة كيوت. واو شوفوا هذا الشجرة أنا عملته. أتذكر هذا البيت جبته في عيد ميلادي لما أنا كنت 7 أعتقد. عروستي لما أنا كنت صغيرة. بعمل كب كيكس مع جدتي. أول شيء نحط هذا جوا. دحين حنخلط الزبدة مع السكر والفانيلا. دحين نكسر البيض. أنا بروفيشنال. دحين أخلط البيض. نحط البيض شوية شوية جوا هنا. حطينا شوية دقيق ودحين نحط هذا في الكوب. حطينا الكب كيكس في الفرن. سبرينكلز. خلصنا. شكله مرة يامي. ايش انتوا تحبوا اكثر؟ ايت انا احب هذا. يوم جديد وحياة جديدة وسعيدة. يو رايحين الرياض. هذه طيارتنا. حندخل الطيارة دحين. رايحين بابا استنى. يوم شوفوا الأكل. طبعا لازم ناكل قبل ما نروح المهرجان. اوه يامي. حقي. لا حقي. اوه شوفوا الباريد. واو حركات. بنروح على المسرح بعد 10 دقايق. انا مرة متوترة بس متحمسة اشوفكم. قابلت كثير منكم في المهرجان وهذا كان أحلى شيء فيه إني قابلتكم. أحبكم كلكم. شكرا لكل شخص جاء وسلم علي. الحمد لله رجعنا بريطانيا. قابلت كثير منكم وهذا كان أحلى شيء من الرحلة. جادي وادي وحشتني. so cute. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو. إذا عجبكم اعطوني لايك وسبسكرايب. باي.